Salam alaikum. Aujourd'hui, on va commencer le premier cours, c'est la continuité. La continuité, on fait plusieurs parties. Donc, première partie, il y a la continuité dans un point. شنو هي la continuité dans un point؟ باش نفهموها غنديروا ليها واحد la définition بسيطة. ورد معايا البال. Soit f une fonction. C'est-à-dire f de x غتكون عندنا واحد لا فونكسيون. تقدر تكون بولينوم، تقدر تكون راسيونيل، تقدر تكون ايراسيونيل، تقدر تكون عندنا فونكسيون كومبوزي. كيف ما عطاوها لنا حنا خصنا نخدموها. قلنا soit f une fonction définie sur واحد l'intervalle ouvert i. intervalle i اش كنقصد به؟ i واحد l'intervalle ouvert يعني مثلا الا قلت لك من واحد حتى لبلوس لانفيني كيبانوا لك هاد لي دو كوتي اوفير. بالنسبه لينا دابا هاد اي واحد لانترفال اوفير. اي اكس 0 ان ريال يعني اكس 0 غيكون واحد لو نومبر اللي هو في نفس الوقت ابارتونو ا اي. كيفاش؟ يعني اكس 0 خاصو يكون ابارتيان ا اي، يعني هذاك لو نومبر اكس 0 خاصو يكون وسط لانترفال لوفير ديالنا عندنا. اذا ركز معايا مزيان اش قلنا؟ soit f une fonction définie sur un intervalle ouvert i x0 un réel appartenant à i. دابا باش غنعرفوا الداله عندنا واش كونتيني، باش غنعرفوا لا فونكسيون ديالنا راه كونتيني. رد البال اش كتقول القاعده؟ f ايديت كونتيني يعني f غتكون كونتيني اون x0. شنو هو هاد x0؟ هو داك الغيال اللي دوينا عليه وقلنا il appartient à i. سي هنا عندنا واحد كونديسيون، يعني باش تكون اف كونتيني غيكون عندنا واحد لا كونديسيون. شنو هو هاد لا كونديسيون؟ سي il admet une limite réelle en x0. نقدر هاد لا فراز هادي ما نفهمهاش، ولكن غنعطيك انا واحد المصطلح رياضي. ستادير الا كانت اف دو x0 يعني الا كانت ليماج ديال x0 اللي حنا غنكونوا حاسبينها ايكال على ليميت دو x tend vers x0 ديال f دو x. بمعنى غنشد x0 غنحسب ليها ليماج، غنشد لا فونكسيون ديالي f غنحسب ليها لا ليميت في x0، لقيت داك الشيء متساوي، عندي حق نقول بان f راها كونتيني في داك لو ريال x0. دونك بعد ما شفنا لا ديفينيسيون اللي خدمناها بالكالكول ماتيماتيك، كاينه واحد الطريقه اخرى اللي نقدر نعرف بها لا فونكسيون واش كونتيني ولا ديسكونتيني، وهاد الطريقه هذه كتكون غرافيكمون. اذا كيف ما كتشوف معايا حطيت لك جوج ديال لي كورب اف. مثلا هاد لا كورب نيميرو 1 عندنا لاكس دابسيس وعندنا لاكس دوردوني وعندنا هذا سي دو اف يعني لا كورب ديال لا فونكسيون ديالنا اف. بغيت نعرف انا من خلال هاد لا كورب هذا اسكو اف اي كونتيني اون دو، حيت حنا كندويو على لا كونتينيتي دون ان بوين. اذا البوين ديالنا هنا غتكون هي دو. دونك كيف ما كتشوف معايا هنا باغ اوبسيرفاسيون الداله ديالنا بقات غادا هابطه وصلت حتى ل2 وتقطعات، يعني ولات ديسكونتيني. عقل معايا على هذا المصطلح ديسكونتيني. اذا في هاد لا كورب نيميرو 1 نقدروا نقولوا بان اف اي ديسكونتيني اون دو. باغ اوبسيرفاسيون بانت لينا راه ديسكونتيني. باغ كونطخ الا شفنا لا كورب نيميرو 2 كتلاحظ معايا في لو بوين ديالنا 2 الداله ديالنا بقات كيف ما كنقولوا حنا كونتيني ما تفرقاتش. اذا في هاد لا كورب نيميرو 2 نقدروا نقولوا بان اف اي كونتيني اون 2. اذا دابا ولاو عندنا جوج ديال لي ميثود، سوا بار كالكول ماتيماتيك سوا غرافيكمون خاصني انا نكون عارفه. دونك في هذا الفيديو شفنا لا كونتينيتي بجوج ديال لي ميثود، وحده غرافيكمون وحده بالكالكول ديال لا ليميت. الحاجه الوحيده اللي غنقول لك خاصك تعقل عليها هو ان اغلبيه التمارين ديالنا غيكون عندنا لا كونتينيتي بار كالكول ليميت. بحال هاد ليكزامبل اللي حطيت لكم هنا، عندنا سيدي اف دو اكس كيف ما كتشوف واحد لا فونكسيون راسيونيل وعطينا ليماج دو 1 هي 5، يعني هذه هما عطاوها لنا من عندهم، وكان السؤال هو étudier la continuité de f en x0 égale à 1.
اذا هاد اكس زيرو هذا راه هو داك الغيال اللي دوينا عليه في لا ديفينيسيون. اذا رد معايا البال مزيان، القاعده المهمه اللي غنستعمل هي هذه. يعني اش قلنا؟ باش تكون اف كونتيني في اكس زيرو، اكس زيرو عندنا حنا هو واحد، دونك خاص ليماج ديال واحد تكون كتساوي لا ليميت دو اف اكس تنفير واحد. يعني بحال غنعوضوا ديك اكس زيرو بواحد. اذا اولا عندنا اف دو 1 ايكال 5. اذا هذه ما غنحسبوهاش، عاطينها لينا هذه المعلومه، عطاوها لينا. بقات لينا المعلومه الثانيه ما عندناش. اذا حنا اللي بغينا نعرفوها واش كونتيني ولا لا، هذه المعلومه الثانيه اش كتقول لك؟ خاصك انت تحسب لا ليميت دو اكس تنفير 1. علاش انا بالضبط؟ حيت هما قالوها لك، راه اكس زيرو ديال لا ديفينيسيون عاطينو لك هنا هو 1، وغتحط لينا اف دو اكس. نديرو حنا هنا اف دو اكس. الى هاد لا ليميت حسبتيه وحتى هو عطاك 5 بحالو بحال ليماج، ديك الساعه كتولي عندك واحد ليغاليتي، تقدر تقول بان اف راها كونتيني في داك لو غيال 1. اذا دابا حنا ما علينا غير نخدموا لا ليميت. اذا باش انت تخدم لا كونتينيتي راه ضروري ما دير طلع على الفيديوهات اللي لايح لكم في لا ليميت. لايح لكم بزاف ديال لي فيديو في لي ليميت، ضروري تكون فاهمهم مزيان باش تقدر تخدم لا كونتينيتي. مستحيل تخدم لا كونتينيتي وانت ما طليتيش على لا ليميت. اذا الناس اللي متبعين معايا لا ليميت هذا غيجيهم ساهل. يعني ليميت ديال اكس تنفير 1 غنديروا لا فونكسيون ديالنا. اول حاجه كنديروها في الليميت هو كنمشيو كنعوضوا اكس باش بواحد، حيت اكس تنفير 1. اذا في التعويض ديالك انت غتستعمل كالكول. 1 أس 2 هي 1، 3 في 1 3، 1 مع 3 4 ناقص 4 كيعطينا 0، 1 ناقص 1 كيعطينا 0. يعني طحنا في واحد فورم انديتيرمين. دونك كنا قلنا فما تكون عندنا بولينوم خاصنا نديرو فاكتوريزاسيون. اذا الفاكتوريزاسيون اللي غدار هنا ديال بولينوم دو دوزيام دوغري غتكون بسيطه، شرحتها لكم بهذه الطريقه هذه. غندير واحد جوج ديال لي بارونتيز بحال هكا، وهنا ديما كيتحط لينا اكس وديما موان. هذه غايل اكس موان. مادام حنا عندنا اكس تنفير 1 كنحطو هنا 1. يعني البارونتيز الاولى كنحطوها حنا من عندنا، ولكن هذه الثانيه هذه خاصنا نحسبوها. كيفاش غنحسبوها؟ سهله. كناخذ الاول ديال الحدوديه مع الاول وكندير لهم لا ديفيزيون. ستادير هذيك اكس او كاري الا قسمت على اكس غتعطيني اكس. كنحط هنا اكس. نفس لا ميثود كناخذ الاخر ديال بولينوم مع الاخر ديال القوس، وحتى هما كندير لهم لا ديفيزيون. موان 4 ديفيزي سور موان 1 غتعطينا بلس 4. كنديرو هنا بلس 4. وكيف ما كتشوفوا دابا اكس موان 1 غتمشي لينا مع اكس موان 1. اش غيبقى لينا؟ لا ليميت دو اكس تنفير 1. بقات لينا اكس بلس 4. دابا اش غنديرو؟ نعوضو ديك اكس بواحد. 1 بلس 4 غتعطينا 5. اذا هاد لا ليميت شحال عطانا؟ 5. وليماج دو 1 حتى هي عطاتنا 5. اذا على حساب لا ديفينيسيون ملي كتكون عندنا واحد ليغاليتي اش كنقولوا راه اف كونتيني. ولكن انا بغيتك تحط لي جواب بطريقه زوينه. كيفاش طريقه زوينه؟ تستعمل لي لا ديفينيسيون. كيفاش؟ غتجي في الاخر وغتكتب دونك عندنا اف دو 1 ايغال لا ليميت دو اكس تنفير 1 ديال اف دو اكس وكلشي شحال لقيناه كيساوي 5. هنا عندي حق نقول اف اي كونتيني اون اكس 0 ايغال 1. باغ كونطخ كون لقيناهم ما كيتساواوش كنا غنقولوا بطبيعه الحال اف اي ديسكونتيني ديك الساعه.